خشونة الركبة أو التهاب الركبة التنكسي. الركبة هي أكبر وأقوى مفصل في جسمك، تتكون من النهاية السفلية لعظم الفخذ والنهاية العلوية لعظم الزنبوب والرضفة أو الصابونة. مفصل الركبة محاط بغشاء رقيق يدعى الغشاء الزليل. يفرز هذا الغشاء سائلا يساعد في تزليق الغضاريف على بعضها ويقلل الاحتكاك. نهايات العظام الثلاثة التي تشكل مفصل الركبة مغطاة بالغضروف المفصلي، وهو بنية ملساء زليقة تحمي العظام وتدعمها أثناء ثني الركبة وفردها. يؤثر التهاب المفصل التنكسي في الركبة على العظام والغضاريف والغشاء الزليل، وعادة ما يحدث ببطء ويزداد سوءا خلال عدة سنوات. ينقسم التنكس إلى عدة مراحل. في المرحلة الأولى ستحدث تشققات ناعمة جدا وتغيرات تنكسية بسيطة في الغضاريف المفصلية. في هذه المرحلة لن تشعر بأي ألم. المرحلة الثانية ستظهر مناقير عظمية صغيرة، لكن الغضاريف ستبقى بالسماكة الطبيعية. بمعنى آخر، تبقى المسافة المفصلية بين العظام طبيعية ولا يحدث احتكاك بينها. السائل المفصلي يبقى بمستوى كافي لحركة طبيعية للمفصل. في هذه المرحلة ستشعر بالأعراض لأول مرة. في المرحلة الثالثة سيحدث تآكل واضح بالغضروف المفصلي، وستتضيق المسافة المفصلية بين العظام. ستظهر مناقير عظمية داخل المفصل ويصبح أكثر خشونة. في هذه المرحلة يوجد التهاب واضح في المفصل مما يجعل الأعراض أسوأ. في المرحلة الرابعة يظهر المزيد من المناقير ويختفي الغضروف المفصلي بشكل شبه كامل، وتقل المسافة المفصلية بين العظام بشكل كبير. في هذه المرحلة المتقدمة من المرض تقل كمية السائل الزليل بشكل كبير، ولن تعد كافية للتقليل من الاحتكاك بين العظام في المفصل مما يؤدي إلى ألم شديد. الأسباب وعوامل الخطر. لا أحد يعرف السبب الدقيق لتنكس الركبة، لكن العديد من العوامل تزيد من احتمالية الإصابة. تزداد احتمالية الإصابة بالتنكس مع التقدم في العمر، حيث تصبح الغضاريف أضعف وأقل مرونة. يحدث التنكس بشكل رئيسي عند الأشخاص الذين تزيد أعمارهم عن 45 عاماً، وعند النساء أكثر من الرجال. الأشخاص الذين لديهم مهن معينة تتضمن الكثير من الضغط على المفصل كالركوع أو القرفصاء أو رفع الأوزان الثقيلة أكثر عرضة للإصابة بالتنكس. الشخص الذي يعاني من السمنة أكثر عرضة للإصابة. تعتبر الركبة مفصل حامل للوزن، والوزن الزائد يزيد الضغط على الركبتين. كل كيلوغرام من الوزن تكسبه يضيف 2 كيلوغرام من الوزن الزائد على ركبتيك. قد تؤدي الكسور الواصلة للمفصل أو تمزقات الغضاريف المفصلية أو الإصابات الأربطة إلى التنكس بعد سنوات من الإصابة. يتأثر احتمال الإصابة بالتنكس بالوراثة، حيث أن المرأة التي تعاني والدتها من تنكس في الركبة تكون أكثر عرضة للإصابة من غيرها. اضطراب محور الطرف السفلي والتشوهات الخلقية تؤدي إلى زيادة خطر تنكس الركبة. يمكن أن تؤدي نوبات النقرس أو التهاب المفصل الإنتاني في النهاية إلى تنكس وتخرب المفصل، كما أن الأشخاص المصابون بالتهاب المفصل الروماتيزمي أكثر عرضة أيضا. الأعراض الأكثر شيوعا هو الألم. قد يكون الألم متقطعا أو قد يكون الألم خفيفا مزمنا مع هجمات حادة. يزداد الألم سوءا مع بعض الحركات التي تضع ضغطا إضافيا على المفصل كالقرفصاء أو الصعود السلالم، ويخف بالراحة. التورم بسبب تهيج المفصل ناجم عن احتكاك العظام ببعضها عندما يتآكل الغضروف. يبوسة الركبة عند الاستيقاظ في الصباح أو بعد الجلوس لفترات طويلة. سماع صوت طقطقة أو الشعور بطحن خشن مع حركة الركبة بسبب الاحتكاك. قد يؤدي التنكس المتوسط والشديد إلى صعوبة ثني ركبة أو فردها بشكل كامل، مما يجعل من الصعب الجلوس والنهوض عن الكرسي أو صعود الدراجة أو المشي. التشخيص. سيسألك طبيبك عن الأعراض ومتى بدأت، ما الذي يجعل ألم ركبتك أفضل أو أسوأ، وكيف تؤثر الأعراض على نمط حياتك. تعتبر القصة التي تخبرها لطبيبك مهمة للتشخيص والعلاج. سيقوم طبيبك بفحص ركبتك مع تسجيل أي علامات انتفاخ ونقاط إيلام واليبوسة ومجال الحركة. سيطلب أشعة سينية بسيطة للركبتين بوضعية الوقوف. يمكن أن تظهر الأشعة السينية تضيق في المسافة المفصلية بين عظم الفخذ والساق، مما يشير إلى فقدان الغضروف في الركبة. يمكن أن تظهر الأشعة السينية أيضا مناقير عظمية وصلابة عظمية تحت الغضروف. في الواقع قد يكون لدى بعض الأشخاص صورا بالأشعة السينية تظهر علامات واضحة على تنكس الركبة ولا يعانون من أي ألم، في حين أن البعض الآخر قد تظهر الأشعة لديهم علامات تنكس خفيفة ويعانون من ألم شديد. العلاج.
لا يشفى تنكس الركبة، لكن العلاج المناسب يمكن أن يبطئ سير المرض بشكل كبير وقد يوقفه. يشمل الخط الأول للعلاج لجميع المرضى الذين يعانون من أعراض تنكس الركبة تثقيف المريض والعلاج الدوائي جنبا إلى جنب مع العلاج الطبيعي. يعتبر فقدان الوزن أمرا مهما في جميع مراحل تنكس الركبة. يمكن أن تؤدي خسارة ولو جزء بسيط من الوزن إلى تقليل آلام الركبة الناتجة عن التنكس بشكل ملحوظ. يمكن أن تساعد بعض التعديلات في حياتك اليومية إلى حماية ركبتك وإبطاء عملية التنكس. خفف من الأنشطة التي تؤدي إلى تفاقم الأعراض كصعود السلالم. صلي على الكرسي إن كنت مسلما. تفادى الركوع أو القرفصاء أو الجلوس على الأرض. المشي مفيد لك في حال كنت تشتكي من أعراض تنكس الركبة. يمكن أن تساعد مضادات الالتهاب اللاستيروئيدية NSAIDs في تخفيف الألم واليبوسة وتحسين نوعية حياتك، لكن لا تتناولها لفترة طويلة بسبب آثارها الجانبية. عادة ما يصف طبيبك دواء آخر لتناوله معها لحماية معدتك. يمكن تطبيق مسكنات الألم الموضعية مباشرة على الجلد فوق الركبة. الجلوكوز أمين والكوندروتين سلفات مواد موجودة بشكل طبيعي في غضروف المفصل، يمكن تناولها كمكملات غذائية. لا يوجد دليل يدعم فائدة استخدامها في تقليل أو إيقاف تطور التنكس، لكنها قد تخفف الألم بناء على كلام المرضى. العلاج الطبيعي يمكن للعضلات القوية والمرنة دعم مفصل الركبة بشكل جيد، مما يؤدي إلى تقليل الضغط على السطوح المفصلية المتآكلة. لذلك فإن العلاج الطبيعي يهدف إلى تقوية العضلات المحيطة بالركبة وإرخاء العضلات المشدودة وغير المرنة. عندما لا تخفف علاجات الخط الأول آلام التنكس بشكل كاف، فقد يقترح الطبيب الحقن ضمن المفصل. حقن حمض الهيالورونيك داخل مفصل الركبة يوفر سائل تزليق للركبة ويمكن أن يقلل الألم، وقد يساعد في زيادة الإنتاج الطبيعي لحمض الهيالورونيك في المفصل. تحقن 3 إلى 5 أو 7 حقن من حمض الهيالورونيك بمقدار حقنة كل أسبوع. تخفيف الألم عادة ما يستمر 6 أشهر. يستخدم ال BRB أو البلازما الغنية بالصفيحات مكونا من دمك هو الصفيحات الدموية التي يتم فصلها عن دمك وتركيزها وحقنها في ركبتك. تحتوي الصفيحات الدموية على عوامل نمو يعتقد أنها مفيدة في تقليل أعراض الالتهاب وترميم تشققات الغضروف. الخلايا الجذعية يمكن أخذها من جسمك من نقي العظم أو الشحم وحقنها في ركبتك. نظرا لأنها خلايا غير متميزة لديها القدرة على تشكيل أنسجة جديدة وبالتالي تساهم في التئام السطوح المفصلية المتآكلة. قد يكون العلاج بالخلايا الجذعية غير فعال إذا كان مؤشر كتلة الجسم BMI أعلى من 35، أي إذا كنت بدينا. حقن الكورتيزون ضمن المفصل يساهم في زيادة تلف غضاريف الركبة، لذلك يمكن استخدامها فقط كخط علاجي أخير عند اتخاذ قرار الجراحة. الهدف من حقن الكورتيزون هو تقليل الالتهاب والألم ليس ما تتم الجراحة. قد يزول تأثير حقن الكورتيزون في غضون 2 إلى 3 أشهر. إذا كان تنكس المفصل شديدا يسبب ألما شديدا أو له تأثير كبير على حياتك اليومية ولم تنجح العلاجات غير الجراحية، فقد يوصي طبيبك بإجراء الجراحة. سنتحدث عن العلاجات الجراحية لتنكس الركبة والتعافي وإعادة التأهيل في فيديو لاحق.